زارتو الام ديالو في الحبس، ومن بعد ما هضرت معاه وداك الشيء عطاها واحد الرقم ديال التليفون، قال لها ماما الله يرضي عليك هاد التليفون هذا ملي تخرجي عيطي لهاد النمرة وعطيهم القد والقد. المرا خدات النمرة، ملي خرجات عيطوا لديك النمرة، الو بنتي لاباس، بنت صغيرة بلا ما نعطيه السمية البنت، بنتي قالت لهم شكون اللي عطاكم النمرة؟ قالوا لها راه عطاها لنا الياس الماحي. قالت لهم راه مع بابا في الحبس. رجل في السجن خلى عائلته، الله كريم الله كريم، عاود القصة ديالو لإلياس في الحبس، عطى التليفون لمو، مو عيطات لبنيته وماماها وداكشي وعطاهم ديك البركة. بالله عليكم المغاربة، كاين شي واحد في الحبس كيفكر في الناس الاخرين، هذا في الحبس يعاني، اقسم بالله ما نزيد عليكم عرف.